وأخيراً صار للشخير حل. الشخير، هل تعاني من الشخير؟ متضايق منه؟ جربت حلول هواي وما فاد؟ تعاني من مشاكل بالتنفس خلال النوم؟ جهاز الموجات فوق الصوتية علاج فعال للشخير، نتائج متميزة بدون ألم وبدون بنج عام، إجراء بسيط ونتائج فورية. استمتع بنوم هادئ ومريح بفضل هذا العلاج البسيط الذي يجرى خلال جلسة واحدة فقط، وراح تلاحظ النتائج الإيجابية فوراً.